لقد عذب التشهيد طرف محبه صلى الله عليه. ونار غرام لا تزال بقلبه صلى الله عليه. يرى سقامي وهو العليم بطبه صلى الله عليه. حرصت على أني أفوز بقربه ويمنحني وصلا فما جاد بالمنح صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. حملت سماعلم تداح محمد صلى الله عليه. وذاك سبيل الحق والرشد والنجح ياه صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. ياهو حججنا وزرنا قبر أفضل سيدي صلى الله عليه. هدانا إلى طرق الهدايات بالنصح صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار بخير البريات. حليم زكت أخلاقه وصفاته صلى الله عليه. يجود على ذي الجانب العفو والصفح صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. حسسناني يا قشاف نحو محمد صلى الله عليه. وقلنا أسى الندرك نور باللمح يا رسول الله المدد صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. يا رسول الله المدد خذوا خذراكم فالحب خذوا خذراكم فالحب في رقعة الحاشا صلى الله عليه. يجول بها في الطول والعرض كالرخ يا رسول الله المدد صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير
البرية يا رسول الله. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية. فيا نفحة الله يا عاطفتي ويا جاذبة الحق جودي بزورتي ويا نظرة الله يا لحظاتي ويا نسمة اللطف أمي بحبتي. صلاة وتسليم وأزكى على المصطفى المختار خير البرية. ويا غارة الرحمن جدي بسرعة إلينا وحل عنك كل ملمة. ويا رحمة الرب الرحيم توجهي وأحيي بروح الفضل كل رميمتي. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية. ويا كل أبواب قبول تفتحي فإن مطايا القصد نحوك أمتي. ويا صاحب الجود إلهي أمطري فإن أكف المال تلقاك مدتي. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية. بحرمة هدينا ومحيي قلوبنا ومرشدنا نجا طريق القويمة. دعانا إلى حق منزل عليه من الرحمن أفضل دعوتي. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية. عجبنا قبلنا مذعنين لأمره سمعنا أطعنا عن هدى وبصيرة. فيا رب ثبتنا على الحق والهدى ويا رب أقبضنا على خير ملتي. فيا رب ثبتنا على الحق والهدى ويا رب أقبضنا على خير ملتي. فيا رب ثبتنا على الحق والهدى ويا رب أقبضنا على خير ملتي. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية. هم أصلا والفروع برحمتي وأهلا وأصحابا وكل كرامتي وسائر أهل الدين من كل مسلمين كما لك التوحيد من خير ربتي. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية. وصلي وسلم دائما دهري سرمدا على خير مبعوث إلى خير أمة محمد المخصوص منك بفضلك العظيم وإنزال الكتاب وحكمتي. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية. اللهم صل وسلم عليه. صلى الله عليه. الطاب في مدح الرسول مديح صلى الله عليه. على التلويح والتلميح صلى الله عليه. مبشرا من قبل قال مسيح صلى الله عليه. يا النبي محمد الممدوح وعليه الآلاء الجلال يلوح. اللهم صل وسلم عليه صلى الله عليه. مبدا في الوجود ومخلصا صلى الله عليه. وزكى عموما بالهدى وتخصصا صلى الله عليه. ولقد تجلى بالجمال مقمصا صلى الله عليه. جل الذي سواه نورا خالصا وسواه طين يستسل صريح. اللهم صل وسلم عليه صلى الله عليه. هذا العلا ولها هو السامي السند صلى الله عليه. ولنا هنا وهناك فهو المستند صلى الله عليه. قد عز مرقى وهو أغلى من سجد صلى الله عليه. حاجز المدى بشريعة غرى وقد نسخت فللحق المبين وضوح. اللهم صل وسلم عليه صلى الله عليه. نور
الإلهي حبيبه وأمينه صلى الله عليه قاد السنا للنيرات جبينه صلى الله عليه بحر ومنه الجود فاض معينه صلى الله عليه جلادة يوم اللقاء يمينه جوادة يوم العطاء منوه اللهم صل وسلم عليه صلى الله عليه عاظم طه من رضي مرتضى صلى الله عليه قد جلا وجها لحقنا أبيضا صلى الله عليه ولكم حبا من يقتضيه مقتضى صلى الله عليه جودت مدحي في النبي تعرضا لنواله فأتاني التصريح اللهم صل وسلم عليه صلى الله عليه بمنه طه قد كفيت أذى العدا صلى الله عليه وأتى الندى من جاهه لي بالندى صلى الله عليه فطفلت أشهد فيه شكرا منشدا صلى الله عليه جليت عرايس مدحتي لنبي الهدى مذ زانها التقليد والتوشيح اللهم صل وسلم عليه صلى الله عليه اللهم صل وسلم عليه صلى الله عليه واستفق يا من لديه رسوخ صلى الله عليه فعلة للوجد ليس تبوخ صلى الله عليه هذا الحماية عاشقين أنيخ صلى الله عليه عاد المضي على الغوير منيخ يتلو مناقب أحمد فاصيخ اللهم صل وسلم عليه صلى الله عليه اللهم صل وسلم عليه صلى الله عليه اللهم صل وسلم عليه صلى الله عليه والله أعلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم تبارك ذو العلا والكبرياء تفرد بالجلال وبالبغاء لا إله إلا الله على بصرف نفسك عن هواها فلا شيء ألذ من الصلاح تأهب للمني يدي حين تغدو كأنك لا تعيش إلى لا إله إلا الله فكم من رائح فينا صحيح نعته قبل الرواحي وبادر بالإناء بدي قبل فوتي
كرم الجناح لا إله إلا الله فلا سؤخ الرزا ندما توانى ولكن من يشام ميرو للفلاح وإن صافيت أو خللت خلان ففي الرحمن فاجعل من لا إله إلا الله تبارك ذو العلا والكبرياء تفرد بالجلال وبالبقاء يا خير من دفن في الترب أعظمه فاتب من طيبها الكاء والأكم نفسي فداء لقبر أنت ساكنه فيه العفاف وفيه الجود والكرم صلى الله لولاك عليه ما خلقت شمس ولا قمر ولا سماء ولا لوح ولا قلم صلى الله أنت الحبيب عليه الذي ترجى شفاعته عند الصراط إذا ما زلت القدم صلى الله فكن عليه شفيعي يا رسول الله إذا ما قمت من جدتي فإنني ضيفكم وضيف محترم صلى الله صلى عليك عليه إله العرش ما طلعت شمس وحن إليك الضال والسلام صلى الله والآل عليه والصحب لا ننساهما أبدا منا التراضي عليهم ما جرى قلم صلى الله عليه والله يقول وقوله حق المبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني أدعو نسألك يا الله اللهم ارحمني رحمة من رحمة من سواك ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين ادعوا نسألك يا الله ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ادعوا نسألك يا الله قل ادعوا الله وادعوا الرحمن أيما تدعو فله الأسماء الحسنى فادعوه بها ادعوا نسألك يا الله وقال ربكم ادعوني أستجب لكم فادعوا نسألك يا الله
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه نسألك مخلصين يا له الدين الله ادعوه يا الله الحمد لله رب العالمين ادعوه يا الله من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سنة الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي ليلة الجمعة السادس من رمضان سنة 26 300 وألف هجرية بمصلى مخاطبا العمرين النفس إذا عرفت شيء فكها ورجوعها عنه عسر. معصية الغيبة ألفتها اللسان وصارت معصية مألوفة شديد حفظها عن الغيبة. إذا عمل الإنسان المعصية ما يحزن على فعلها، إذا فات عليه قرش حزن عليه بقي يتأسف عليه ويذكره دائم. وهذا من فساد الطبع وتغليب أمر الدنيا على الآخرة. الناس كلهم مقبلين على الدنيا، عالمهم وصالحهم، خيرهم وجاهلهم، أفكارهم كلها مصروفة إلى الدنيا في تكثيرها، في زيادتها، في تحصيلها. جانب الآخرة متروح والمشتكى إلى الله. ما عاد معنا إلا ربنا. الله ينظر إلينا بعين رحمته يردنا إليه ردا جميلا. وقال الحضرة المحمدية مرفوعة القدر عند الحضرة الأحدية مقامها فخيم وحالها عظيم. ما خلق الله الخلق إلا لشرف هذا الحبيب صلى الله عليه وسلم. يعرفوا حق الحضرة الأحدية وحق الحضرة المحمدية. حبوا هذا الحبيب واتبعوه. شوف محبة الله في اتباع هذا الحبيب العظم صلى الله عليه وآله وسلم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. الله يرزقني وإياكم ومن نحب كمال المتابعة لهذا الحبيب صلى الله عليه وسلم في أقواله وأفعاله ونياته وعاداته وعباداته. الله يجعلني وإياكم ممن أسعد الناس به وأقرب الناس إليه. نعم عظيمة خصنا الله بها بمحض فضله وجوده من غير سابقة عمل منا ما نستطيع أداء شكرها. والله لو سجدنا لله على الجمر لأداء شكر هذه النعم ما وفينا بعشر معشر شكرها. وإيش ذي القساوة التي في القلوب. وإلى هذا رب ما يستاهل منا أن نقفي به أو نعرض عنه أو نعصيه أو نغفل عنه. مع ذلك عاملنا بالمعاملة الحسنة ونحن في حالة الجفاء ما كشف براحة تعصي لئيم يسترك تذنب ويغفر لك ينعم عليك بنعمته وأنت تتقوى بها على معصيته ومخالفته. والغفلة في هذا الزمان كثرت والإعراض عن الله كثر. من يوم يصبح الإنسان وتشرق الشمس إلى أن تغيب وهو يعصي ربه. ملك الشمال تعب من الكتاب، ملك اليمين واقف ما يكتب حتى حسنة واحدة. إذا تصفها الإنسان نذر
السيئات يجده ملان، إذا تصفح نذر الحسنات يجده خلي. تمر على الإنسان أشهر وسنين وهو على هذه الحالة ردية. وإلى متى وأنت توقر ظهرك من المعاصي والذنوب؟ شو من وراء الدنيا آخرة، ومن وراء الحياة موت وحساب على النقير والقطمير. قال الله في كتابه العزيز: من يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إذا كنت ذي مثاقيل الذر محصية عليك، كيف لك ما تخاف يا الإنسان؟ كيف لك ما ترجع؟ كيف لك ما تتوب؟ والمعاصي في هذا الزمان كثرت، العين تعصي والأذن تعصي واللسان تعصي والجوارح مطلقة في المعاصي. قيدوا جوارحكم عن المعاصي والمخالفات، ارجعوا إلى الله، توبوا إليه. يكفي العاصي من معصية، يكفي المذنب من ذنوب، يكفي المعرض من إعراض. الله يردنا إليه مردا جميلا، ويتوب على عاصينا ويغفر لمذنبنا، يقرب بعيدنا، يعلم جاهلنا، يوصل مقطوعنا. لا يغركم حلم الله، شو ربي مطلع على سرائركم وعلى نياتكم. أعمالكم كلها محصية لديه في كتاب. قال الله: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه، يقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. قال الله: أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم؟ بلى ورسلنا لديهم يكتبون. من ورائكم كاتب يكتب وحاسب يحسب، لكن ما عاد شيء معنا إلا حسن ظننا بربنا. الله ينقلنا من هذه الحالة الردية إلى كل حالة مرضية. الله يتوب علي وعليكم وعلى من حضر هذا الجمع الشريف توبة نصوحة يزكينا بها جسما وقلبا وروحا. La ilaha illallah. Itu nafsu, katanya Al-Habib Ali. Kalau udah terbiasa akan sebuah perkara, udah kebiasaan sama sesuatu, maka melekat pada tabiatnya. Disuruh meninggalkan hal tersebut susah. Balik lagi kepada kemaksiatan itu. Contohnya kebiasaan ghibah, ngomongin orang yang udah menjadi kebiasaan di lidah, sehingga susah ngejaga diri dari ghibah. Pasti aja ntar ketelepasan, keluar kalimat. Masalahnya kita nih, manusia umumnya, kalau ngerjain maksiat nggak sedih atas apa yang dia lakukan, kemaksiatan itu. Tapi kalau kehilangan duit dia sedih, kehilangan makanan dia sedih, kehilangan barang dia sedih, kehilangan handphone dia sedih, kehilangan data dia sedih. Tapi kalau dia kehilangan ridhonya Allah dia nggak sedih, gugur dari pandangannya Allah dia nggak sedih. Dia ngerjain maksiat Allah murka dia nggak sedih. Tapi kalau kehilangan dunia hatta sedikit, dia sedih dan diingat terus, nggak lupa. Ini menunjukkan bahwasanya kecacatan di dalam tabiat, kecacatan pola fikir, dan perkara dunia di otaknya lebih dominan daripada perkara akhirat. Semua manusia zaman sekarang tergila-gila, terobsesi sama dunia. Hatta yang alim, yang ulama, gila dunia. Yang soleh, gila dunia. Yang orang baik, gila dunia. Yang jahil, gila dunia. Apalagi selain daripada yang alim, yang soleh, yang khair. Pikiran mereka semuanya habis jerih payahnya itu terkuras untuk dunia, untuk memperbanyak dunia, nambahin dunia, meraih dunia. Sedangkan akhirat telantar, enggak ditoleh, enggak dilirik, enggak digubris. Oh, kita cuma bisa ngadu kepada Allah untuk agar Allah memperbaiki keadaan kita.
Kita enggak punya siapa-siapa kecuali Allah. Mudah-mudahan Allah memandang kita dengan pandangan rahmatnya, dibikin kita balik secara baik-baik kepada Allah Ta'ala, ke jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala menciptakan Nabi Muhammad SAW, makhluk yang paling dicintai oleh Allah. Enggak ada makhluk yang lebih dicintai oleh Allah melebihi Nabi Muhammad. Yang paling tinggi derajatnya, paling dikasihi, paling disayang, paling diperhatikan oleh Allah Ta'ala. Bahkan Allah Ta'ala jadikan kecintaannya di dalam peneladanan terhadap Rasulullah. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kalau kalian cinta kepada Allah, ikuti Rasulullah. Niscaya Allah akan mencintai kalian. Masya Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala anugerahkan kita peneladanan yang sempurna terhadap Rasul sallallahu alaihi wasallam. Orang kalau mau bercita-cita akan sesuatu, bercita-cita bisa ngikutin Nabi Muhammad. Itu sebaik-baiknya cita-cita, bisa mengikuti, bisa meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dijadikan kita orang yang paling beruntung dengan Nabi Muhammad, orang yang paling dekat dengan Nabi Muhammad. Ya Rabb, nikmat yang besar yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, anugerah dari Allah Ta'ala berikan kepada kita, yang mana kita, andaikan kita mau bersyukur, dalam rangka bersyukur kita bersujud di atas bara api, tetap kita belum bisa menunaikan 1% dari tugas syukur kita di dalam nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Tapi masalahnya itu nikmat enggak kita hadapin dengan syukur walau sedikit. Kita hadapi dengan kemaksiatan, kita balas dengan kemaksiatan. Kenapa kita bersikap beku kepada Allah? Kenapa hati kita beku? Padahal enggak pantas kita berpaling dari Allah, enggak pantas kita maksiat kepada Allah, enggak pantas kita lalai dan melupakan Allah. Padahal Allah memperlakukan kita dengan perlakuan yang sempurna, perlakuan yang baik. Tetapi kita bersikap acuh, bersikap cuek, bersikap masa bodoh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun Allah tetap enggak ngebongkar aibnya kita. Kita maksiat, Allah tutupin maksiat kita. Kita bikin dosa, Allah ampunin dosa kita. Allah kasih kita nikmat, itu nikmat kita pakai buat maksiat kepada Allah, untuk melanggar, untuk memberontak kepada Allah. Siapa yang lebih kurang ajar dari kita? Oh, ini ghaflah, lalai, lupa kepada Allah di zaman sekarang udah banyak. Semua orang banyak yang berpaling dari Allah, mulai dari melek mata sampai tenggelam matahari dalam kemaksiatan. Matanya maksiat, tangannya maksiat, mulutnya maksiat, dari melek mata sampai tenggelam matahari, sampai dia balik tidur. Malaikat yang kanan nganggur, enggak nulis satu hasanat pun juga. Malaikat yang kiri yang sibuk enggak berhenti nulis kejahatan yang dilakukan. Besok hari kiamat, ketika kita diserahkan kitab kita, catatan amalan kita, kita lihat sayyiat, kejahatan penuh. Sedangkan ketika kita melihat sisi kebaikan kosong, berlalu sebulan, keadaannya kayak begini. Setahun kayak begini. Wah, kata bertahun-tahun begini. Lebih banyak kejahatannya daripada kebaikannya dia. Sampai kapan kita memikulkan diri kita kemaksiatan dan dosa dan murkanya Allah Ta'ala? Apa kita enggak mikir di balik dunia ada akhirat, di balik kehidupan ada kematian, ada perhitungan, yang kelak kita bakalan diperhitungkan atas satu titik, satu debu, itu bakal dihitung, bakal diaudit, bakal ditanya oleh Allah Ta'ala. May ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Yang bikin satu titik kebaikan dia bakal lihat, yang bikin satu titik kejahatan dia bakal lihat. Enggak ada yang luput dari catatan, enggak ada yang luput dari pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana kita enggak takut? Bagaimana kita enggak taubat? Kenapa kita masih belum mau balik kepada Allah Ta'ala? Maksiat zaman sekarang ini banyak. Mata maksiat. Siapa gerangan pada hari ini yang matanya enggak maksiat? Siapa yang telinganya enggak maksiat? Siapa yang lidahnya enggak maksiat? Udah gitu masih bisa cengar-cengir lagi. Anggota tubuh kita maksiat, dalam kemaksiatan, dalam pelanggaran. Ayo balik kepada Allah Ta'ala, taubatlah kepada Allah.
Yang tukang maksiat cukup dari maksiatmu. Pendosa cukup dari dosamu. Orang yang kabur, yang berpaling dari Allah, jangan berpaling dari Allah. Mendekatlah balik kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala balikin kita ke jalan yang diridhai. Kita mau balik kepada Allah tapi baliknya baik-baik. Ada orang dibikin sakit dulu baru mau balik. Dibikin bangkrut dulu baru mau balik. Dibikin stroke dulu baru mau balik. Dibikin kecelakaan dulu, bangkrut, habis, ludes semuanya, baru dia mau balik. Kita mau baliknya kepada Allah Ta'ala, balik secara baik-baik. Enggak pakai pentungan, enggak pakai bangkrut, enggak pakai sakit. Balik baik-baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala balikin kita secara baik-baik, ya, dan Allah Ta'ala berikan taubat kepada kita. Yang maksiat dilimpahkan taubat oleh Allah, yang berdosa diampunkan oleh Allah, yang jauh didekatkan oleh Allah, yang jahil diajarkan, yang terputus disambung. Jangan juga kita merasa terbuai dengan kebaikan Allah. Loh, saya bikin dosa kok Allah enggak hukum saya? Saya bikin dosa kok Allah enggak menyiksa saya, enggak diturunkan bala, enggak. Itu Allah Ta'ala simpan buat ntar. Allah Ta'ala mau memberi peluang kepada kita untuk kita balik taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah menatap rahasia kita, menatap niat kita. Amalan kita semuanya terdata, tercatat, enggak ada yang luput dari catatannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semuanya ada datanya. Dikiranya Allah enggak tahu, bala rusuluna ladaihim yaktubun. Itu malaikat-malaikatnya Allah Ta'ala mencatat, mendata semuanya. Di belakang kita itu ada juru tulis yang menulis, yang mencatat, yang menghitung. Kita berprasangka baik kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pindahkan kita dari keadaan yang buruk menuju keadaan yang diridhai oleh Allah Ta'ala. Dilimpahkan taubat kepada kita semuanya, keluarga kita yang hadir, yang dengar, yang menyimak. Semuanya Allah Ta'ala sucikan hati kita, jiwa kita, ruh kita. Ayo mari sama-sama kita perbaharui taubat kita kepada Allah Ta'ala. Selagi kita di malam yang ke-6, besok malam yang ke-7. Ayo kita perbaharui sama-sama taubat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di 10 hari pertama bulan Ramadan. Awaluhu rahmah, awsatuhu maghfirah, akhiruhu itik minan nar. Permulaan Ramadan adalah rahmat Allah. Kita taubat kepada Allah Ta'ala. Qulu jami'an astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tubna ilallah, tubna ilallah, tubna ilallah min jami'il ma'asi والذنوب كبيرها وصغيرها. الله يتقبل هذه التوبة منا ومنكم، يجعلها خالصة لوجه الكريم لا يعقبها نكث. آمين. الله الله يا الله لنا بالقبول. الله الله يا الله لنا بالقبول. على فينا باب مولانا ثرعنا الحمول. الله الله يا الله لنا بالقبول. راجين منه المواهب والرضا والقبول. الله الله يا الله لنا بالقبول. يا فارج يا خير معطي هب لنا كل سوء. الله الله يا الله لنا بالقبول. واختم لنا منك بالحسنى نهار القبول. الله الله يا الله لنا بالقبول. وهب لنا القرب منك واللقاء والوصول. الله الله يا الله لنا بالقبول. عسى نشاهدك في مرآة طه الرسول. الله الله يا الله
لنا بالقبول يا ربنا انظر إلينا واستمع ما نقول واقبل دعانا فإنك قد بابك نزل الله الله يا الله اللهنا بالقبول يا رب صل على المختار طه الرسول اضف عن بابك ولا اسنى عنه يا الله نحل وظننا فيه والأمل فيه الله الله يا الله يا الله لنا بالقبول يا رب صل على المختار طه الرسول في نحور العادي بك إلهي نصور يا رب صل على المختار طه الرسول في شهر رمضان قمنا بالحياة والذبول رب صل على المختار طه الرسول نبغى كرامة بها تزكو جميع العقول يا رب صل على المختار طه الرسول نسلك على سيدك في سبل الرجال الفهول يا رب صل على المختار طه الرسول سبل التقى والهداية لا سبيل الفضول يا رب صل على المختار طه الرسول الله طلبناك يا من ليس ملك يزول يا رب صل على المختار طه الرسول الصلاة على المختار طه الرسول يا رب صل على المختار طه الرسول والآل وصحبه مدعي رجع بالقبول يا رب صل على المختار طه الرسول أحسنتم أحسن الله إلينا إليكم تقبل منا منكم يرضى عنا وعنكم يفيض على قلوبنا وقلوبكم ما أفاض على قلوب عباده العارفين يجعلنا وإياكم من نسبه المفلحين الله يتوب علينا وعليكم توبة نصوحة يزكينا بها قلبا وجسما وروحا يجعلها توبة خالصة لوجهه لا يعقبها نكث أسأل الله كما جمعنا في هذا المجلس العظيم على سماع صفات النبي الكريم يجمعنا معه في مقعد الصدق وهو راض عنا الله يوصلنا بحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وصله لا تنقطع الله يدخلنا في دائرته ينزلنا معه في درجته يجعلنا ممن كثر سواده واهتدى بهديه ومشى في طريقته الله يبسط رحمته عليه وعليكم وعلى أولادنا وعلى إخواننا وأصحابنا ومن حضر هذا الجمع الشريف الله يصرفنا عن هذا المجلس وذنوبنا مغفورة وكسورنا مجبورة والقلوب والجوارح بطاعة الله معمورة على هذه النية كل نية صالحة وإلى حضرة النبي الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين قبول